وحبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير واحسن مره. اليوم كما تشوفوا ان شاء الله غادي نشارك معكم العشاء ديالنا. خرجنا نتعشوا على برا لاننا كنا عند العائلة وشفنا الحباب والصحاب، لان الظروف ما سمحتش لي باش نسجل، ولكن نشارك معكم العشاء ديالنا. كما تشوفوا معايا الزوج ديالي، وليداتي، ها سليم، دير dédicace. مريض سليم، سليم مريض. سليم مريض، مريض. امين امين. هانتوما كما تشوفوا حبابي، غادي نشارك معاك. شدينا البيتزا العشاء والدراري شدوا الجنينه. غادي نشارك معكم هذه الفكرة ديال الجنينه، غادي تشوفوها. يلا كلها سكر سكر. ناكل سبقكم انا الاول، ناكلها. بسم الله، اللهم صل. درنا التحدي ديال البيتزا. هز الفوق، وقف وقف. لا صافي هاي. كان عليك دير وحده. قلبوا هذوك الجوج، قلبوا هذوك الثلاثه، قلبوهم. لا لا. صافي خلي. ياك سليم. الله يرحمها مسكينه البيتزا، كانت بيتزا شو كده ليها. كانت بيتزا، الله يرحمها، كانت عجينه. شكرا سموحات. شنو هذا؟ سكر سكر. والله شي 50 بيتزا عاوتاني هنا. شنو هذا؟ تبارك الله، كانت هنا. سليم. سلم صافي. هانتوما كما تشوفوا خوتي خواتاتي، هاد الجنينة اكله شعبية في مراكش، يعني فيها البطاطا والروز والزيتون، الفرماج. اشنو هي؟ سيمانه. قلت لكم الكاشير، الفرماج، مايونيز، المليحه، الكمون، تجي زوينة وتترافق مع الرايب، كاس ديال الرايب، وتجي زوينة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم ديروا لي واحد like، واحد الاشتراك، واحد التعليق محفز فضلا وليس امرا. كما تشوفوا الدراري كلهم شدوهم. تكالت هاد البيتزا الله يرحمها، زرب عليها راجلي في دقيقة في دقيقة، لحظة، في الدقيقة هي ديالك انت. والله او الراحة حتى خونا القاعد. زوين والله. صغير والله، صغير والله، حتى خونا القاعد نقي. انتم اخوتي راه كلا البيتزا الاولى، انتم كلا البيتزا الاولى الله يرحمها. نكذب عليهم انا ما شافوهاش. بيتزا. خلاف مالي انا عندي جوج فوام، راه عندي، راه شافوها كلتها، مالي تنتفلى عليهم ولا كلشي باين باين. لا لا. دابا مجنينه، دابا عندنا. زيدك بيتي حريره. نكمل بعدا من الجنينة ونكمل deuxième pizza ونشوفوا نزيدوا شي حليوات ديال la crème ولا شي حاجة ولا الشفنج بالحريره. فين باتو؟ غادي نباتو فوق الكرمه. بسم الله، يلا. بابا. عرفتي ما كنت حتى شتيت. بابا قالوا لي. شنو هذا؟ توكي. صور صور صور. الطبخ واقعي. ها هو خوتي، تعشينا. مازال خوتنا ما تعشيناش. لا عندك. عندك اخوتنا دمقنا. انا خوتنا هنا راه ماشي هذاك، راه انا ما والو. هذيك جينا ما كنت- شادين الطريق، شفنا حبابنا وشفنا صحابنا ودوزنا واحد ال week-end زوينه، ونتمنى لا، وجينا هذا بخير الفيديو وعلى خير. يعجبكم ونتمنى الاعجاب ديالكم. المهم اخوتي، شفنا حبابنا. واش اخوتي جوج بيتزات وتبصلت بالجنينه عشاء؟ ما عشاش ولا انا ما كانش شي طرف فيه 2 كيلو محمر والفريتو والمصير والمرقه معقدة وشي اربعة الخبزات الخبازه رطبان وزينين. اصلي ملي تعشيتي ما بيتزا ولا داكشي، ما لا ما داكشي. حتى تيهرك هذاك الشيء. انا واحد الساعتين وبيجيك الجوع عاوتاني خصك ما تاكل. ولكن قلفتيها بالرايب، زيدي راه الرايب اخويا من فين داكشي مازال. ما كلتي. المهم خوتي، شفنا حبابنا، دوزنا معاهم سويعه زوينه، ما صورش لان احترمت رايهم، ما يمكنش ليا الانسان ما عارفينش في هذا المجال ديال اليوتيوب وداك الشيء، يعني محافظين. المهم هذا هو la vidéo ديالي ديال اليوم، نتمنى ينال اعجابكم، ولا عجبكم ديروا لي واحد like، واحد اشتراك، واحد تعليق محفز فضلا وليس امرا، و peace لكم كاملين. شي كلمة زوينة يوسف. احلى dédicace الناس الزوينين كلهم اللي مساندينك ومعاك وخواتاتك اللي مولداتهم لك امك في القناة اللي تعرفت عليهم شحال هادي، دابا مده عامين هادي، وكلهم ناس الله يعمرها دار، وفيهم الناس اللي حبابنا وجاو عندنا وتخاوينا معاهم، وشكرا بزاف وما نطولش عليكم، واحلى dédicace الناس الزوينين، وما تنساوش تدعمونا ب like و abonner. شكرا. فضلا وليس فضلا امرا. وليس امرا. وشكرا. شكراً. partage مع الحباب والصحاب باش يوصلكم جديد ان شاء الله. ايوا الحمد لله على كل حال. الطريق حنا شادين الطريق غادي نمشيو كو خويا كيس. سو. حبيبي اسكت. واخ سيرك مازال سيرك انت بغيتي. شفتي ال chantier، شفتي الطوارات ديال.